وبتعطينا حرارة نتدفى منها في الحال. لما نمشي في الحارة ناخد منها فيتامين د، وبتعطينا حرارة نتدفى منها في الحال لما نمشي في الحارة. قالوا هالشمس الحلوة والله نعمة كبيرة من الله، نحمده ونشكره يلا شو بيرعانا في كل حال. هالشمس الحلوة والله نعمة كبيرة من الله، نحمده ونشكره يلا شو بيرعانا في كل حال. هالشمس الحلوة والله نعمة كبيرة من الله، نحمده ونشكره يلا شو بيرعانا في كل حال. يلي بتشرق في كل يوم عالصبحية تنورنا، لما بنفيق من النوم نلقى نورا زايرنا. يلي بتشرق في كل يوم عالصبحية تنورنا، لما بنفيق من النوم نلقى نورا زايرنا. شو اسمها؟ شموسة. شو اسمها؟ شموسة. وبتعطينا حرارة نتدفى منها في الحال. لما نمشي في الحارة ناخد منها فيتامين د، وبتعطينا حرارة نتدفى منها في الحال. لما نمشي في الحارة ناخد منها فيتامين د. شو اسمها؟ شموسة. شو اسمها؟ شموسة. لايلا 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 لايلا. يلي بتشرق في كل يوم عالصبحية تنورنا، لما بنفيق من النوم نلقى نورا زايرنا. يلي بتشرق في كل يوم عالصبحية تنورنا، لما بنفيق من النوم نلقى نورا زايرنا. شو اسمها؟ شموسة. شو اسمها؟ شموسة. وبتعطينا حرارة نتدفى منها في الحال. لما نمشي في الحارة ناخد منها فيتامين د، وبتعطينا حرارة نتدفى منها في الحال. لما نمشي في الحارة ناخد منها فيتامين د. شو اسمها؟ شموسة. شو اسمها؟ شموسة. لايلا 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 لايلا. هالشمس الحلوة والله نعمة كبيرة من الله، نحمده ونشكره يلا. هالشمس الحلوة والله نعمة كبيرة من الله، نحمده ونشكره يلا شو بيرعانا في كل حال. هالشمس الحلوة والله نعمة كبيرة من الله، نحمده ونشكره يلا شو بيرعانا في كل حال. هالشمس الحلوة والله نعمة كبيرة من الله، نحمده ونشكره يلا شو بيرعانا في كل حال. يلي بتشرق في كل يوم عالصبحية تنورنا، لما